وعدتك أن لا أحبك ثم أمام القرار الكبير جبنت وعدتك أن لا أعود وعدت وأن لا أموت اشتياقا ومدت وعدت مرارا وقررت أن أستقيل مرارا ولا أتذكر أني استقلت وعدت بأشياء أكبر مني فماذا غدا ستقول الجرائد عني أكيد ستكتب أني جننت أكيد ستكتب أني انتحرت وعدتك أن لا أكون ضعيفا وكنت وأن لا أقول بعينيك شعرا وقلت وعدت بألا وألا وألا وحين اكتشفت غبائي ضحكت وعدتك أن لا أبالي بشعرك حين يمر أمامي وحين تدفق كالليل فوق الرصيف صرخت وعدتك أن أتجاهل عينيك مهما دعاني الحنين وحين رأيتهما تنطراني نجوما شهقت وعدتك أن لا أوجه أي رسالة حب إليك ولكنني رغم أن في كتبت وعدتك أن لا أكون بأي مكان تكونين فيه وعدتك أن لا أكون بأي مكان تكونين فيه وحين عرفت بأنك مدعوة للعشاء ذهبت وعدتك أن لا أحبك كيف وأين وفي أي يوم وعدت لقد كنت أكذب من شدة الصدق والحمد لله أني كذب وعدتك أن لا أتلفن ليلا إليك وأن لا أفكر فيك إذا تمرضين وأن لا أخاف عليك وأن لا أقدم وردا وأن لا أبوس يديك وتلفنت ليلا على الرغم مني وأرسلت وردا على الرغم مني وبستك من بين عينيك حتى شبعت وبستك من خلف أزنيك حتى شبعت وعدت بألا وألا وألا وحين اكتشفت غبائي طحك وعدت بذبحك خمسين مرة وعدت بذبحك خمسين مرة وحين رأيت الدماء تغطي ثيابي تأكدت أني الذي قد ذبحت فلا تأخذيني على محمل الجد مهما غضبت ومهما انفعله ومهما اشتعلت ومهما انطفعت لقد كنت أكذب من شدة الصدق والحمد لله أني كذبت وعدتك أن لا أكون هنا بعد خمس دقائق ولكن إلى أين أذهب إن الشوارع مغسولة بالمطر إلى أين أدخل إن مقاهي المدينة مسكونة بالضجر إلى أين أبحر وحدي وأنت البحار وأنت القلوع وأنت السفر فهل ممكن أن أظل لعشر دقائق أخرى لحين انقطاع المطر أكيد بأني سأرحل بعد رحيل الغيوم وبعد هدوء الرياح وإلا سأنزل ضيفا عليك إلى أن يجيء صباح قولي أحبك كي تزيد وسامتي قولي أحبك كي تزيد وسامتي فبغير حبك لا أفون جميلة قولي أحبك كي تصير أصابعي ذعبا وتصبح جبهتي قنديلة قولي أحبك كي يتم تحولي فأصير قمحا أو أصير نخيلا الآن قوليها ولا تترددي بعض الهوى لا يقبل التأجيل قولي أحبك كي تزيد قداستي ويصير شعري في الهوى إنجيلا سأغير التقوين لو أحببت لي أمحو فصولا أو أضيف فصولا وسينتهي العصر القديم على يدي وأقيم مملكة النساء بديلا قولي أحبك كي تصير قصائدي مائية وكتابتي تنزيل ملك أنا لو تصبحين حبيبتي أغذي الشموس مراكبا وخيولا لا تفجلي مني فهذه فرصتي وعدتك أن لا أحبك وعدتك أن لا أحبك ثم أمام القرار الكبير جبنت وعدتك أن لا أحبك ثم أمام القرار الكبير جبنت وعدتك أن لا أعود وعدت وأن لا أموت اشتياقا ومدت وعدت مرارا وقررت أن أستقيل مرارا ولا أتذكر أني استقلت وعدت بأشياء أكبر مني فماذا غدا ستقول الجرائد عني أكيد ستكتب أني جننت أكيد ستكتب أني انتحرت وعدتك أن لا أكون ضعيفا وكنت وأن لا أقول بعينيك شعرا وقلت وعدت بألا وألا وألا وحين اكتشفت غبائي ضحكت ترجمة نانسي قنقر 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 ترجمة نانسي قنقر